وجبتنا النهاردة وجبة خفيفة ولذيذة جدا وفايدتها عالية جدا جدا بالرغم انها مهدرة. هنعمل النهاردة صينية السمك بطريقة بسيطة وبمكونات بسيطة جدا وبطريقة مختلفة. هنعمل العظمة دي بحاجات كلها موجودة في البيت، زي ما قلتلك وجبة مختلفة، واللي ما بيحبش السمك هيحبه بالطريقة دي. يلا نقول بسم الله واللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. انا هنا معايا كميه السمك اللي انت عايزاها او على حسب عدد افراد اسرتك. انا معايا هنا السمك ده المكاريل ده. هجيبه كده هنضفه كويس جدا، وطبعا بخل وليمون وكده، وهدعكه دعكه حلوه عشان الزفاره. بعد كده هبدا ان انا اقطعه على حسب، يعني على حسب حجم السمكه اللي انت بتحبيها. انا بحب الحجم الوسط ده، فهجيبه واقطعه كده يعني على يعني 3 قطع كده او 4، طبعا على حسب حجم السمكه بتاعتك. المهم ما يبقاش القطعه كبيره قوي عشان ما تاخدش معاكي وقت في السوا، وفي نفس الوقت تبقى على قد الفرد، يعني محدش يهلكها. او طبعا انا عملته معاكي قبل كده سليم وعملناه صينيه سنجاري، كان حلو قوي برضو. هسيب لكم اللينك بتاعه في البيو تحت. وبعد كده نخش بقى على وصفتنا، نكمل باقي وصفتنا. بعد ما غسلته كويس قوي هبدا ان انا اقطعه التقطيع زي ما انتم شايفينه كده. كده انا خلصت الكميه بتاعتي كلها، تقدري تعملي طبعا الكميه اللي انت حباها. تاني خطوه بقى كده، بعد ما قطعت السمك بتاعي وحطيت عليه شرايح الليمون دي، برضو هتشرب كل الزفاره اللي فيه. جبت معلقه توم مفروم، معلقه كبيره من التوم المفروم، معلقه كبيره من الفلفل الحار. حابه تستغني عن الفلفل الحار ممكن يبقى فلفل بارد عادي براحتك، بس ده بيبقى يخليه سبايسي حلو يعني. هنا معايا البهارات بتاعتي بقى، معلقه كبيره من الكمون، ومعلقه كبيره من الملح، ومعلقه كبيره من الكزبره. عايزه اقول لك الكزبره هنا بتدي للسمك بصراحه يعني طعم وريحه روعه، وطعم مختلف جدا عن العادي بتاعنا. هنزل عليه بقى بعصير ليمونه كبيره، وهبدا ان انا اقلبهم حلو قوي قوي في بعض لغايه لما الخليط كله يشرب مع بعضه. بعد كده هنزل عليهم بمعلقه او معلقتين من الخل الكبار عشان يطري لي ليمون، وفي نفس الوقت يمنع لي اي زفاره. طبعا انا قبل ما اشتغل بالسمك انا متاكده ان مفيهوش زفاره خالص. الليمون عندي بيشرب اي زفاره سمك. حتى لو انت هتقليه ممكن تحطي شريحتين او 3 من الليمون في الزيت، هيمنع لك الزفاره خالص. كده انا خلصت التتبيله بتاعه السمك اللي هتخلي طعم السمك او لحم السمك حلو زي ما بنتبله عادي خالص. هبدا ان انا اتبل السمك بتاعي من جوه ومن بره، واسيبه في التتبيله دي حوالي 10 دقايق او ربع ساعه. طبعا بما اننا في الحر فهو هيشربها بسرعه. عقبال ما احضر يعني الخلطه اللي هيترص عليها، او الخلطه بتاعه الصينيه بتاعتي او الخضار بتاعي. هبدأ كده ان انا اغرق السمك كله من جوه ومن بره كده ومن حواليه عشان يشرب الطعم التتبيله الروعه دي. بجد عايزه اقول لكم طعمها حلو جدا جدا. وريحتها وهي نيه كده بجد خطيره، ما فيهوش تركات خالص. طبعا كلنا عارفين ان دي تتبيله السمك، بس معلقه الكزبره بس هي اللي هتدي للسمك طعم حلو قوي قوي المره دي. طبعا لو وصلتي معايا المرحله دي ما تنسيش طبعا تعملي لايك واشتراك، وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. هنا خلاص انا حضرت اهو السمك بتاعي، هسيبه بقى في التتبيله كده 10 دقايق ربع ساعه لغايه لما اخلص الخلطه بتاعتي كلها، ونبدا نرصه مع بعض. بس كده هسيبه بقى واغطيه باي حاجه واسيبه على جنب. هنا بقى جبت الصينيه بتاعتي، يفضل طبعا تبقى صينيه حرفها رفيع جدا عشان ياخد معاكي وش ويستوي كويس. هنا بقى نزلت بشرايح من بصلتين كبار، عملتهم كده شرايح جوليان، وهنزل عليهم ب2 طماطم حوالي مكعبات كده، يعني مش كبيرة قوي مش صغيرة قوي. وهنزل عليهم برضو بقرنين من الفلفل السبايسي، لو انت حابة تستغني عنه مفيش اي مشكلة، او ممكن تعوضيه بالفلفل الرومي او الفلفل الالوان. هتبلهم بقى او هبهرهم حلوة قوي بمعلقة من الثوم ومعلقة من الملح وشوية من الكمون. وحابة تحطي شرايح بطاطس معاكي برضو هتبقى حلوة قوي قوي. حابة تبدلي السمك ده بالجمبري هيعمل معاكي نفس الطريقة، وتدخليه تحت الفرن هيستوي معاكي وهيبقى حلو قوي قوي. اي نوع من السمك تقدري تعمليه بالطريقة دي صدقيني هيبقى معاكي تحفة. هنا بعد ما خلصت التوابل بتاعتي بقى هسيبها كده تنزل ميتها، وبعد كده هبدأ ان انا ارص السمك بتاعي، او ممكن نرص السمك بتاعنا على طول عادي كده كده. ايه كله هيشرب من بعضه اول ما هتخش الفرن. هبدأ ارص السمك بقى بتاعي كده بطريقة كويسة، او ان انا احاول يعني داير حوالين الصينية لغاية لما اخلص الكمية بتاعت السمك بتاعتي كلها.
عايزه اقولك مش هياخد معاكي بالظبط يعني من ربع ساعه نص ساعه في الفرن. هتحطيه في الرف الاوسط لغايه لما تحسي ان هو شرب ميته، نزل ميته وشرب ميته والخضار كمان استوى. تبدأي بقى ان انت تولعي عليه الشواية، ياخد وش من فوق بس، مش عايزين اكتر من كده. طبعا تقدري تاكليه بعيش او برز او سلطة او طحينة جنبيه وبس كده. وجبة النهاردة سهلة ولذيذة جدا جدا، مفيش اسهل من كده، وجبة جديدة ومختلفة وفي نفس الوقت قيمتها الغذائية عالية جدا جدا. هبدأ ان انا ازينه بس كده بشرايح الليمون عشان لما يطلع من الفرن يبقى شكله حلو. تقدري تستغني عنها برضو، بس انا بصراحة بحب ان انا اغرقه بالليمون كده، ولما بيطلع برضو بنعصر عليه ليمون. انا جهزت كده الصينية بتاعتي ما شاء الله، بصوا شكلها يتاكل نايم، شكلها ما شاء الله جميلة جدا. هنا بقى هبدأ ان انا ارش عليه، اظبط الصينيه كده الاول، وبعد كده هبدا ان انا ارش عليه رشه زيت من على الوش عشان يديني التحميره او اللون الحلو كده من على الوش، بس رشه بسيطه جدا جدا. وهبدا ان انا ادخله الفرن بتاعي، ويلا نشوف مع بعض شكله بعد ما يطلع هيبقى عامل ازاي. كده ده الصينيه بتاعتي بعد ما طلعت ما شاء الله شكلها حلو قوي قوي. زي ما قلت لك تقدري تاكلي جنبيها رز او شويه سلطه او تاكليها بعيش كده، مش محتاجه اي حاجه تاني جنبها. يا رب يكون وصفه النهارده عجبتكم وجربوها كده وتقولوا لي في الكومنتات، واشوفكم ان شاء الله في فيديوهات تانية كتير جديده. ما تنسيش اللايك والكومنت بتاعك، وان شاء الله اشوفكم في فيديوهات تانية كتير جديده، وباي باي.